اتعرض عليا موضوع جواز بنتي دوت. كان عمرها 15 سنة. حرمت من طفولتي، حرمت من تعليمي. أنا اتجوزت وأنا عندي 15. يجرم القانون المصري زواج الأطفال ما دون 18 عاماً، لكن يتحايل البعض على ثغرات القانون. احنا بنتصل بالمأذون المختص بالقرية أو البلد، بيجي يحللهم لبعض ويتكلم معاهم ويقولوا زوجتك نفسي والكلام ده وخلاص. شفوي. تستغل الطفلة جنسياً باسم الزواج، ويترتب على ذلك كوارث تدفع الطفلة ثمنها طوال حياتها. أنا لو رجع بيا الزمن تاني، أنا طبعا مش هوافق على ده كله. ده أنا أصلا لو أعرف إن كل ده يحصل ما كنتش اتجوزت. أنا لو كنت اتعلمت أو كنت شفت الدنيا يعني زي البنات ما كانش حصل لي كده. تشير بيانات الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء في مصر إلى أن حوالي 40% من إجمالي حالات الزواج عام 2017 تضمنت قاصرين، أي 117 ألف حالة. إذن لماذا يحدث هذا الزواج والذي يعتبر شكلاً من أشكال العنف ضد المرأة؟ زرنا ماجد، وهو اسم مستعار، لنسأله عن دوافعه الخاصة لتزويج طفلتيه. أنا عندي 3 بنات وساكن بالإيجار وماليش أي أملاك ولا عندي تأمين ولا أي حاجة استند عليها. شغال باليومية وعلى باب الله. طبعا اتعرض عليا موضوع جواز بنتي دوت وقالوا لي مش هنكلفك حاجة، فأنا استغلتها فرصة، قلت ماشي، وافقت. كان عمرها كام؟ كان عمرها 14 سنة. مم. اتجوزت، وطبعا كتبوا عرفي لأن ما فيش حاجة اسمها 14 سنة تكتب رسمي، وأنا طبعا عملت كده برضو عشان الحالة المادية. قبلت العرض اللي اتقدم لي إن أنا هجوز البنت ومش هشيل مسؤوليات، ومش هجيب حاجة من الجهاز المطلوب لأي بنت يعني، فعشان كده وافقت. والبنت التانية جوزتها وهي عندها كام سنة؟ 15 سنة. بس أنت كده بتبيع عيالك، ده مش بيندرج ببيع. تحت الإتجار بالبشر واستغلال جنسي لطفلة. طفلة ما تمتش 18 سنة. ما هو يا ست الكل الظروف بتاعتي مش سامحة إنني أكمل تربيتهم، مش قادر. لو تشرح لي الخطوات بتاعة الجواز اللي هو غير رسمي. احنا عارفين ان الجواز في مصر عامة السن القانوني 18 سنة، فما فيش أي مأذون ينفع يجوز أي حد قبل 18 سنة. فأنتوا بتعملوا إيه عشان الجواز ده يتم؟ إحنا بنتصل بالمأذون المختص بالقرية أو بالبلد وبعرض عليه وبقول له بنتي عندها 14 سنة ومتقدم لها واحد وأنا موافق. بيقول لي خلاص ماشي. هو كل اللي يهمه إنه بياخد فلوس، فبيجي بيحللهم لبعض وبيتكلم معاهم ويقولوا زوجتك نفسي والكلام ده وخلاص. شفوي. وبعد كده بياخد وصولات أمانة على الزوج وعلى الأب، بيخليهم معاه لغاية ما هي تتم السن القانوني. ساعتها هو بقى بيروح مقطع الورق القديم ده وبيكتب كتابهم من جديد بعد لما تتم السن القانوني، كأنها لسه متجوزة دلوقتي. الزواج بإيصالات الأمانة ممارسة متعارف عليها في حالات زواج القاصرات في مصر، حيث يكتب الزوج إيصال أمانة يمكن الزوجة من الضغط عليه والتهديد بحبسه إذا لم يعقد القران رسمياً حين بلوغها السن القانوني. توجهنا لمقابلة ابنة ماجد الكبرى والتي تزوجت منذ 8 سنوات وكان عمرها 14 عاماً. أنت دلوقتي عديتي 18 سنة، جوازك اتسجل ولا لأ؟ لسه لا، ما تسجلش. ليه؟ عشان خاطر أنا حاولت معاه أكتر من مرة إن أنا أروح أسجل جوازي ونجيب القسيمة ونطلع شهادات، فطبعا دي كلها فيها تكاليف. مش راضي، مطنش بمعنى صح. ولحد دلوقتي ال8 سنين دول عايشين من غير ورقة جواز رسمية. لا، وكمان أنت تحملتي مسؤولية أولاد اتحملت. وأنت طفلة. أيوة، دلوقتي بقى عندي عيلين، واحد عمره 6 سنين والتاني عنده 4 سنين. اتحملت وأنا صغيرة، وطبعا يعني إن أنا أجيب ولد وبعد كده بنت، وأنا اللي هم لسه مش مسجلين، يعني ما سجلتهمش لحد دلوقتي. يعني إيه ما سجلتيهمش؟ ما سجلتهمش ولا طلعتهم شهادة ولا سجلها عند الحكومية. يعني هم ما لهمش شهادة ميلاد
مش موجودين في الأوراق لا الرسمية. مش موجودين لسه. أنا ما أعرفش يعني إيه تسجيل ويعني إيه شهادات، لأن طفلة عيلة صغيرة أنا مش عارفة. طبعا يعني عند الزوج في تناقش. حاسة إنك اتحرمتي من طفولتك؟ طبعا اتحرمت من طفولتي، اتحرمت من تعليمي، اتحرمت من إن أنا مثلا أعيش الحياة. أنا لو رجع بيا الزمن تاني، أنا طبعا أنا مش هوافق على ده كل ده. أنا أصلا لو أعرف إن كل ده يحصل ما كنتش اتجوزت. زوجت أخت فاطمة بنفس الطريقة وكان عمرها 15 عاماً. كنا في مشاكل وأذية وضرب وأهانة. يعني تقعد تشتمني فيا وتقعد تضرب فيا لا مؤاخذة. ماشي وأنا ما بستحملش كده. أنت حامل؟ نايمنا عندي 9 شهور. ماشي وحامل وماشي في السابع وهقرب توليد وكده. وما كتبتوش عشان أنا ما كتبتش رسمي. لو كنت كتبت رسمي كنت كتبت ابني، بس أنا ما كتبتش رسمي. يعني ده كاتبة عرفي، وابني لحد الآن ما كتبش رسمي ولا اتثبت. أنت كده في عنف بيرتكب ضدك، جوازك مش متسجل، أولادك مش متسجلين، إيه اللي مخليكي صابرة على كل ده؟ أعمل إيه؟ الواحد بيقعد وخلاص ويستحمل. كنت عايزة أطلع بس ما فيش ورقة. لو كنت كتبت رسمي كنت أنا متجوزة، بس أنا كده مش متجوزة عشان ما كتبتش رسمي، وما ينفعش أطلع عشان أنا معيش ورقة. أنا بقى عندي مستحملة عشان كده ومعيش ورقة أتثبت بيها. أنا بقى عمالة أقول لهم اكتبوا عشان لما أجي أولد يكون معايا بطاقة، يكون معايا ورق يثبتني كده. بس هما مش في دماغهم يكتبوا ولا يعملوا أي حاجة. لهنا وفاطمة أخت ثالثة لم تتجاوز 15 عاماً. ينوي والدها تزويجها أيضاً رغم المشاكل التي نتجت عن تزويج ابنتيه قبل السن القانوني. بنتي التالتة مخطوبة، بس أنا متردد. بس من المشاكل اللي أنا واجهتها مع بنات التانيين عمال أقول أو لأ، أو لأ، بس في الوقت برضو أنا ما معيش إن أجهز بنتي، فخايف أظلمها. بس أنت عارف إن أنت بتعمل جريمة والقانون المصري بيعاقب عليها عقوبات بتصل للحبس والغرامة، ولسه بتعمل ده. محدش حاسس الوجع بتاع جواز بناتي دوت إلا أنا اللي حاسه. بس أنت اللي عملت كده. مالي اللي عملته ده عشان الظروف الأولانية اللي حكيت لحضرتك عليها، الجهل والفقر. الحاجتين دول يخلوا الواحد يضطر يعمل أي حاجة. في جمعيات كتيرة قوي مهتمة بشؤون المرأة، ممكن تيجي وتتكلم معاك وتوعيك وتتكلم مع البنت الصغيرة برضو. أنا شايفة إنك ندمان إنك جوزت البنتين الأولانيين بالشكل ده وهم أطفال، وشفت النتائج اللي ترتبط على ده. الناس دي ممكن تساعدك، ممكن يتكلموا معاك ويساعدوك إن أنت ما تجوزش بنتك الصغيرة بتعمل الغلطة لثالث مرة. هل هيبقى عندك استعداد إنك تتكلم معاهم؟ ممكن تتعاون معانا لو وصلناك بيهم؟ يا ريت، أتمنى ويا ريت. تواصلنا مع إحدى المنظمات المعنية بحماية الأطفال في مصر لمساعدة هذه الطفلة. وأثناء انتظارنا الرد ذهبنا إلى صعيد مصر لمقابلة فرحة. فرحة هي حالة نادرة لامرأة استطاعت إثبات نسب طفلتها الناتجة عن زواج غير قانوني، ففي الصعيد المحافظ قد يصاحب ذلك وصمة عار. كنت يعني لسه ما قفلتش 16 سنة وجوزوني، وانا ما كنتش عارف ايه يعني معنى جواز والكلام ده. كنت عادي يعني، كنت احسب جواز وفستان والكلام ده. لم يرد زوج فرحة توثيق الزواج وتهرب منها أكثر من مرة بعد الخلافات التي نشأت بينهما، لكن عند إتمامها 18 عاما هددته بإيصالات الأمانة التي كتبها وقت زواجهما العرفي. في نفس الوقت كتب عليا وطلقني. اللي حصل بعد الطلاق اللي انا يعني طلعت حامل، ولما انا قلت لهم ان انا حامل راحوا قالوا لي احنا ما نعرفكيش ومش عارفه ايه، ويعني قالوا كلام كتير مش كويس. لجأت فرحة لإحدى المحاميات في قنا لتساعدها على رفع دعوى إثبات النسب.
المحجن، فجت بعد الولادة كلمته أنا عايزة أكتب البنت، رفض. فرفعنا الدعوة إثبات النسب. كانت الدعوة أهم حاجة فيها عشان نقدر إن احنا نثبت نسب البنت كانوا حاجتين: وثيقة طلاق قرحة والتقرير بتاع المستشفى بتاع الولادة. بين وثيقة الطلاق وبين تقرير المستشفى كان 9 شهور بالظبط، وهم شهور الحمل. فبالتالي دي كانت طبعا أساسية في إثبات الدعوة وفي إثبات نسب البنت. نجحت فرحة في إثبات نسب طفلتها في المحكمة، وتسعى حالياً لتأمين المزيد من حقوقها القانونية من الأب. وشلت هموم أكبر من همي، يعني أنا اللي لسه في سني، لسه ما طلعش في الدنيا، لسه بيتعلم الكلام ده. أنا لو كنت اتعلمت أو كنت شفت الدنيا يعني زي البنات ما كانش حصل لي كده. رغم أن السن القانوني لتوثيق الزواج في مصر هو 18 عاماً، إلا أن عدم وجود عقوبات رادعة ساهم بشكل كبير في تفاقم الأزمة. مما دفع مؤخراً مجلس الوزراء المصري وبرلمانيين للتقدم بمقترحات قوانين أكثر حسماً. الآن في 5 مشاريع قوانين موجودة في المجلس مرتبطة بشكل أو بآخر بهذه القضية الهامة للحد منها أو لإنهائها. منها مشروع قانون قدم من رئاسة الوزراء، واللي بيجرم فيها هذا الفعل بيوصل للحبس لمدة سنة وبغرامة 50,000 جنيه إلى 200,000 جنيه، وبشطب المأذون اللي بيقوم بهذا العمل ووقف عمله، وحبس كمان لمدة 6 شهور. متى يمكن أن نرى هذا القانون الذي ينص صراحة لا لتزويج القاصرات؟ القانون الحالي بيتكلم على إنه لا توثيق قبل سن 18، وبالتالي التوثيق لا يمنع لا تزويج. احنا في المشروع القانون المقدم اللي انا قدمته للاحوال الشخصيه بيقول لا زواج قبل 18 سنه، وبالتالي اي علاقه ما بين رجل وامراه، شاب وشابه، قبل هذا الامر لا يعتبر زواجا على الاطلاق. من المتوقع أن يناقش البرلمان المصري في الدورة المقبلة مشروع قانون زواج الأطفال الجديد. ألو. وأخيراً حصلنا على رد من المنظمة التي تواصلنا معها من أجل لقاء ماجد وبناته لمساعدتهم. رفضت المنظمة إظهار اسمها على شاشة BBC. تعهد الأب بعدم تزويج طفلته الصغرى، وستساعده المنظمة على توثيق زواج ابنتيه واستخراج شهادات ميلاد لأبنائهن حتى يتمكنوا من الحصول على كافة حقوقهم كمواطنين. وماذا عنكم؟ ما هو واقع تزويج القاصرات في بلدكم؟ شاركونا بتعليقاتكم.